الرحمن الرحيم. الله لا، بسم الله. رجعنا وياكم بمتسابق جديد. وعليك وعلى ريحتك المصننة. مرحبا مرحبا. او غسل الهالحلق. مرحب. شو انت شايف وجهك بالمراية لو لا؟ انت غير كأنك قرد لايلون. شو اسمه؟ امير. مرحبا امير، انت منين؟ من الكراده. كراديو، حرامات. ايش بهذا؟ قبال على وجهك القواد، ايش بك انت؟ عليك اي والله. أوه، انا بيتنا بالبياع. قبر حتى قبر. اموري، انت هسه حاليا ويانا برنامج اضحك مع كاكاو. برنامج ضربه واحده. شارك؟ نعم. okay، صوتك حلو؟ يعني. okay، غني لي. لا اله الا الله، الهي بكيفك، لا اله الا انت. الله، غني لي. ايش قد احبك. كمل اموري، غني لي، اموري دا يتغزل بيها. ايه. يا ناني. قد احب. يا اخوان ما يصير هيك. ليش انت اللي تضحك علي؟ ايش بيها لاني سمينه؟ مداك ششكولات، يمكن عبال اني سمينه. زين انا انت تضحك علي، انت ايش بيك؟ اعصابك اعصابك، ايش بيك؟ قاعد انت اقرب الناس الي. ورود مثلا ليش ضايجه؟ واذا سمينه مثلا، هواية اكو بنات سمينات ووزنهن مثلا عالي، انت على شنو تضوجين؟ اسم الله زحمه. ها؟ حازم الله ما تسكت، الله يخليك. ها؟ شنو؟ منو؟ ايش قال؟ حازم الله ما تسكت، الله يخليك. وش باقي أكثر ما خذاه. يا فقمة البحر هبل. خايف صديق كذيب، هذا شلون يمشي وياك؟ لو حازم حبيبي. عليك هم انت؟ هم انت من سوق الغزل؟ خلاص صدق كذب حازم. على اساس شلونك انت هسه؟ ما هذا صديق كذب حبيبتي البنية، ايش فيك؟ يا طراد يا الفان يا الكرة الأرضية. يعني شنو وزنك؟ انت مقتنعه بنفسك وانت شلون تحبها يا معود؟ ذيك الخرا بابا. خاب صاحبي انت راح من العباس. احترم نفسك بالاول. البس حدودك زين. ما تقول لي انت شايف نفسك، على الاقل انا مخلصه دراسه ومتعينه وعندي شهاده، والله انت ما تقول هسه انت شو مخلص، جاي هسه تعيب على وزني. ما يدري هي العبايه كبيره علي. ترى اكو اشكال ترى مو حلوه، واكو السمينه واكو الضعيفه، انت ايش تحكي؟ شو الحكي هذا؟ انا مش هذا الحكي. هسه كملت نصيحتك؟ مو لا ماخذه شهاده، وشنو يعني واذا متعين ايش قد 300؟ تعال انا كشاطك 300. هجم بيته شلون يكذب هسه لو واحد يريد يكذب يكذب كذبه صغيره. يا معود تطيري سمينه. لا تخليني افلس لك هذا الحائط، افتح. إذا ما تحترمها هي كحبيبتي احترمنا انا صديقك، هواي تشفص، انت ما تعرف هاي البنيه شنو هي. طب يلا بقى اتكل على الله عشان الليله دي تعدي على خير. فهمت لو لا؟ ورحم الله والدك يا صديقي، امشي امشي حبيبتي. الو ابو سجاد. بابا خليه يدق يسوي طوط، يلا تحكين. اكو شخص اعتدى علي، هسه تجوني. ها شنو سلامات؟ تمام تمام. شنو اقولكم؟ جايد جايد. وين الشخص بهالدرجه؟ يمين يسار. اسمعوا لك بعد ممنوع منعا باتا تمنع واحد بهاي دربونه. حطني على حلقك. فهمت؟ ولك راح ننطيك درس طول عمرك ما تنساه. تعال لك. انت العباس. شقت الفانيلة. شقت الفانيلة. عمي على كيفك، على كيفك، اكلتينا للصيحه والله، اكلتنا من هالفتش لهالفتش هاي. يوم صعد اسوق شفايفك عالتمبوش يا حرام ارد اسكر بشفتك. ويلي. اي بس هو فاسد. اي فاسد. طعم العسل بس بيها فعل الخمر، والنوب ترفت مو عذات انحضن، يمتى على صدر تنام حد الفجر. فويسد كلش مكسر، شلون ما توقفت. هي اللي عندها شامة تعير الليل، زين شلون اذا متروسه شامة؟ ويلي يا ابويا. هاي ابتسامتي لان ما اقدر اضحك من جوفي. بالشعر نتغزل بيك واهل الغنى يغنونك. حرامات لعد ملابس اسود اليوم. انتوا كده كده. يحول لك فدوه. فدوه لعمرك. شكرا. قول لي انت ايش كبرك تصير بعد، مو عيب عليك رجال شلون؟ ايش فيك خجلت؟ بالعكس الله يحفظك. بس انا شعري سرح. هي شعرها مو سرح. ايوه طب انت عايز ايه دلوقتي؟ شنو بيها غير الشعر تحبه؟ على مود البنات يقول لك حلو، باوع حلمه مو بنياني ولا حلمي بنات. ما بتحب البنات؟ لا. ليه؟ بحب الولد. البنات اللي تجيني على الخاص واللي تراسلني واللي يدق علي اكثر من اللي جاية للنبي يوسف. جنب بيتك اسعد ماك وشعرك الاشقر وعيونك الخضر. والله العظيم والله تخيل يعني هيك، واصلا ما ارد على احد. انا ما عندي مجال، صدقني والله صدقني، اقسم بالله العظيم. بيخالف بدي روح، يلا بيخالف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اعزائي المشاهدين عبر مواقع التواصل. شنو ولكم؟ بيك انت من صباحيات الله. يا اخي والله خجله بالقران الكريم، فشله وخجلتونا قدام الكعب. ولكم عمي عيب. So you come here really early at 4 Hi guys. What's happening? 4 a.m. and then everyone's so Hello. happy. Yeah, everyone happy, smile and then welcoming. طيبة. All the food sellers along the sides. Here. بال 44 سطر بيوصل هنا. To watch. السلام عليكم. Hello. هلا. شنو هاي؟ Hello. سعلوسه. شنو الفرحة اللي بالموضوع؟ سعلوس وين بيش كام؟ وروح خالي انا شنو بلاكتي شنو الشغلة؟ سعلوسه. شنو هاي الكلاوات وين لقيتها ولك؟ Hi. Hi. Hello. شلونكم؟ جو جو. Hello. هلا. Hello. هلا اليوم وين راح توديني؟ Hello. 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 I like this. So this is traditional Arab coffee. Arab coffee. قهوة عربية. شو يقولوا لها مستر هي؟ Mrs. Look, it's very strong. Yes, normal. Because it's very strong. خل اخذ لي مشعه منه. Yes. حوه ولك هذا مر شر يقتل. شو اسوي؟ It's really, really. قلبي جزي. That's coffee like I've never tasted before. انت من قضيت حاجتك والله يسر امرك، ليش تعوفها مكشره؟ ليش تعوفها هيك؟ مي هذا مي ايش كثراته؟ ها عيني هذا المي، تعال حسين تعال هذا شوف ايش عايفنا. ها دب لكم مية وخليها نظيفة.